السلام عليكم. من خلال هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعرفوا على d'autres utilités en ce qui concerne le paint. Donc le paint est un utilitaire qui permet de dessiner des images. Donc ملي كنبغي نرسم des images فكنستخدم هاد l'outil paint. دونك هنايا كيف ما كتلاحظوا فوالا الانترفاس غرافيك ديال paint. عندي دو منيو accueil et affichage. بالنسبه لو منيو accueil دونك عندي هنايا coller. دونك بالنسبه لكولي كندير كنترول في كوبيي كنترول سي، وبالنسبه لكوبي كنترول اكس بيان سور في الكلافي. دونك عندي هنايا sélection، عندي دو فورم sélection rectangulaire et sélection libre. عندي هنايا d'autres options de sélection redimensionner faire pivoter. هنايا 90 درجة 180 درجة verticalement horizontalement. دونك عندي هنايا la gomme pour effacer. عندي هنايا la loupe. هنايا عندي sélecteur de couleur. هنايا بالنسبة لو تكست عندي هنايا الغومبليساج، وهنا لو كرايون البانسو. كما كتلاحظوا عندي بليزيور فورم، وكما كتلاحظوا هنايا عندي ديفيرونت فورم دي فلاش اي انسي دو سويت كيف ما كتلاحظوا. وعندي هنايا لا تاي، هذا بالنسبه ليبيسور دو كرايون بيان دو بانسو. باغ اكزومبل الا اختاريت هنايا كرايون فهنا كنختار ليبيسور، واش تكون الكتابه رقيقه او لا تكون على هذا الشكل. دونك هنايا عندي لي كولور 1 كولور 2. عندي هنايا ديفيرونت كولور، وممكن نختار دوطخ كولور اون يوتيليزون هاد لا كوموند هادي. بالنسبه لو منيو افيشاج ما فيه شي حاجه كثيره. عندي زوم ريغل كادرياج، وهنايا بالنسبه لبلان اكرون مينياتور. دونك قلنا البانت est un utilitaire pour dessiner من اجل الرسم، ولكن في المقابل ممكن انني ندير لا مانيبيولاسيون او بيان لا موديفيكاسيون دي زيماج en utilisant البانت. دونك ممكن انني ندير كابتور ديكرون ولا يكونوا عندي دي زيماج بغيت ندخل عليهم دي موديفيكاسيون فكنستخدم البانت. كاين بيان سور دوطخ اوتي، ولكن البانت كيخليني ندير لا مانيبيولاسيون سون لانستالاسيون دان اوتر لوجيسيال. دونك هنايا غادي نمشي لواحد لا كابتور ديكرون درتها وغادي ندخل عليها دي موديفيكاسيون ان يوتيليزون البانت. دونك هاد ليماج عندي ليكستنسيون ديالها بي ان جي. ممكن انني ندير لا مانيبيولاسيون ديال دوطخ ايماج افيك دوطخ extension par exemple JPEG. donc انا غنجي نكليكي بوطون droit وغادي ندير ouvrir avec paint. دونك فتحت ليماج ديالي بالبانت كيف ما كتلاحظوا هي هذه. فانا كندير هنايا دي موديفيكاسيون على هاد ليماج اللي هي عباره عن كابتور ديكرون. باغ اكزومبل ما بغيتش تبان ليا هاد لا بار دي تاش، شنو كندير؟ كنمشي لا سيليكسيون sélection rectangulaire، كنزل هنايا لتحت و كنكليكي على هذا الشكل. سواء كنكليكي بوطون ضغط كندير سوبريمي، او بيان من الكلافي كنضغط على سوبريمي او بيان ديليت. دونك بقى هاد شويه هذا غنحاول نحيدو. غنجي الطرف الاخر. دونك عندي هنايا واحد شويه فوالا. باغ اكزومبل بغيت نبين هاد لا كوموند ميز اون فورم كونديسيونيل وحتى هاد جيري لي ريغل. دونك غادي نجي لهنايا غنختار سوا ريكتانغل سوا دونك هنايا اوفال. دونك ممكن نختار لا فورم اللي مناسباني، وبيان هاد لا فورم هادي ريكتانغل اروندي. دونك غنختارها ونختار حتى لا كولور بالصفر باغ اكزومبل، ونختار حتى ليبيسور مثلا هكا فوالا.
نحركها كيف ما بغيت. ممكن نستخدم هاد لي زوتر فورم، باغ اكزومبل هاد السهم نستخدم هذا مثلا. ممكن نختار هنايا لي كولور اللي بغيت، نختار لي كولور. مثلا جيت بالكرايون درت شي حاجه بحال هكا، بغيت نمسحها كنجيب لاغوم ونمسح. مثلا بغيت نحيد ندير لا سيليكسيون لهاد لابارتي هادي، هاد الجدول على سيليكسيون، راه ممكن ديبلاسيه، ممكن ندير كوبي ou bien CTRL C ونجي لهنايا وندير CTRL V. دونك هذا فيما يخص la manipulation des images en utilisant le Paint.